الرحمن الرحيم كذلك الحق نہیں كذلك حقت كلمات نہیں میم کو نہیں لمبا کرنا. كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق يحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى وما لكم كيف تحكمون. پھر جب ام اللہ یہدی کو لمبا کریں گے، اوپر مد ہے، اللہ کو پھر لمبا کریں گے. ام اللہ پڑھے ام اللہ یہدی الا ان یہدی فما لکم کیف تحکمون. کیف فا کو لمبا نہیں کہ کیف تحکمون. کیف تحکمون. ماشاء